الطبيعي ان حياة الانسان بتتكون من 3 مراحل. المرحلة الاولى بتبتدي انه بيتولد بشكل بيبي صغير، بعد كده بيدخل على المرحلة الثانية لما يكبر بشكل تدريجي شوية شوية لغاية ما يوصل لمرحلة الشباب، بعد كده بتبقى مرحلة نهاية العمر ان هو بيكبر تاني يوصل لمرحلة الشيخوخة. طب هل ممكن الترتيب ده يتعكس؟ عام 1998 لاحظ طبيب الأطفال الأمريكي سكوت بيرنز ومراته ليسلي جوردن إن ابنهم سام بيسون الشهير بسام بدأت تظهر عليه أعراض غريبة، وبعد تشخيص وبحث اكتشف إن ابنه سام مصاب بمرض من أندر الأمراض اللي عرفتها البشرية اللي بيصيب تقريبا 1 لكل 20 مليون بني آدم، وعدد المصابين بيه في العالم كله حوالي من 350 ل 400 حالة. وعلشان نعرف نتكلم عن بداية المرض اللي أصاب سام تعالى نرجع شوية بالزمن لورا. في عام 1886 في مدينة إنجلترا في أحد دور الرعاية الصحية يدخل على الطبيب البريطاني يوهانسون هاتشنسون حالة لطفل ذكر عمره 3 سنين ونص. الغريب في الحالة دي جسمها جسم طفل، الطفل ده الذكر ده جسمه جسم طفل لكن شكل عجوز، تظهر عليه اعراض زي اللي بتظهر على كبار السن بالظبط، زي مثلا انه بيبقى عنده تجاعيد في الجلد، بيبقى عنده هشاشة عظام، بيكون عنده نقص في النمو، غير تساقط الشعر. وبنفس المواصفات اللي اتكلم عنها دكتور هاتشنسون اكتشفت حالة تانية عن طريق الطبيب هاستنجز ويلفورد، واللي حط اول تعريف للمرض ده وسماه بروجيريا من الكلمة اليونانية اللي بتتكون من مقطعين، برو من معنى السابق لأوانه وجيريا بمعنى تقدم بالسن. وبعدين اتسمى المرض ده بهاتشنسون ويلفورد بروجيريا سندروم تيمنا بالطبيبين اللي اكتشفوه. وفي عام 2003 فريق من العلماء قدروا يتوصل ان سبب المرض ده هو خلل بيحصل في الجين معين اسمه A تايب لامينا موجود على الكروموسوم رقم 1، واللي بيحصل بسبب استبدال قاعدة نيتروجينية موجودة على احد النيوكليوتيدات، فبيحصل خلل في البروتين المسؤول عن دعم الهيكل البنائي لنواة الخلية. ومن ضمن أصعب الأعراض المتعلقة بالمرض ده هي الأمراض المتعلقة بالكبر في السن، بمعنى إن زي ما كبار السن بيجي لهم أمراض زي أمراض القلب والأوعية الدموية والتهاب المفاصل، نفس الكلام بيحصل مع مرضى البروجيرة وبتجي لهم نفس الأمراض رغم إن هم صغيرين في السن، هم لسه أطفال. وده نفسه اللي حصل للطفل سام اللي توفى 11 يناير 2014 بسبب زيادة الأعراض والمضاعفات دي عليه. الطفل سام اللي اتعمل عن قصة حياته فيلم وثائقي مثل فيه بنفسه أثناء حياته، بيحكي فيه قصة حياته وتفاصيله، واللي كان عنوانه لايف أكوردنج تو سام اللي توفى بعد ما كان أمل لكل مرضى البروجيرة، واللي كان دايما بيطمنهم بكلام، واللي طلع في برنامج تيدكس أكتوبر 2013 قبل ما يتوفى بكام شهر، واللي شافه حوالي 31 مليون شخص وقتها. جاب فيها سام جملة بتعبر عن حياته وازاي بيكون سعيد فيها بالرغم من ان عنده المرض ده. قال My philosophy for a happy life be okay with what you ultimately cannot do because there is so much you can do. بمعنى ان فلسفته في الحياة علشان يكون سعيد انه ما يشيلش هم اللي هو ما بيقدرش يعمله، لانه عنده حاجات كتير بيقدر يعملها، زي بالظبط ما انت تقدر تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات. السلام عليكم.